médias. C'est un complot, révolution, حكومة و président, des manifestations pour la guerre civile, laïcité, religion. البلاد ولات كيما la bombe à retardement. Des mensonges, مصالح برشا كذب ونفاق، برشا وعود وعهود لا فيها صدق وميثاق. الشعب توا لا فاق، البلاد ما عادش تنتاع، الفلوس عباوها في ال sac، تتكلم تاكل matraque والراك تفكيرك في تونس 2013. الشعب كي البوعزيزي هاو باش يحرق روحه بالغاز. فما فرقة لاباس تعطيني فلوغ مايونيز، فرقة القميص الافغاني طلعوا زميل وبلوباس. هوني فلوغ مايونيز الكل عايشة لاباس، فريق القميص الافغاني عباو بيهم الحباس. برشا كلام codé اسمه décodage، نبعث quelques messages في بلاصة نشد clash. Mon message يمشي للشيخ راشد الغنوشي، ما عادش نقدر نفرق دي اسلامي ولا gauche، ما عادش نقدر نفرق دي مسلم ولا laïque. مرة قلت تكتيك، مرة بدلتك la politique. كل كلام، كل فيديو، كل تصريح و conférence، انت قاعدة توخر ولادك تقول لك vas-y fonce. La puissance راهي immense من غير ما تبدل l'essence، كان الباطل يتحرق بالنار احنا رانا l'essence. ما يهمنيش شكون نكلم ولا شكون يقف قدامي، مهما كان عظيم صار قدام المشروع الاسلامي. contre البنتاغون والاوامر بالتليفون وتسويق الدين الجديد الصنع في واشنطن. ما فماش اسلام معتدل واسلام ديمقراطي، فما اسلام فقط كان غلط صلح لي اغلاطي. الاسلام ما ناخذوهوش من مركز دراسات، اسلام ناخذوه من الصحابه، السنه والايات. القران ماهوش ديكور، ماهوش شويه سكور، القران هو النظام، القانون هو الدستور. ما يهمنيش فولتير غدوه تاعي خاطب للوليد، يد فيها السيف واليد الاخرى رايه التوحيد. اللوم عليك في الكلام وتصريحات، تعتز بدينك في بلاصتي تقول راني ديمقراط. اعطي confiance في ولادك، ثقه تكون من غير حدود، كان بنو علمان الذيوب الاسلام الكل اسود. هاو كف السجود هاي لهنا يهبط الراس، sinon تلقاه ديما مرفوع حتى قدام الرصاص. خلاص تكال حكايته في قضية الامر، اسود السنه هاي جات، الباطل هاو باش يتدمر. نشرج ستيلو ونكمل ستيلو، اللوم عليك اهل القران تموت باش ترضى عليك les laïques. علماني يتكلم c'est bon OK la raison، السلفي اللي يتكلم يتحط في la prison. Mon message هاني جيت مفكرك باول ليله تعداها وحدك في قبرك، تفكر الظلمه والوحشه قبل ما تكتب الدستور. قول الدوله المدنيه غادي تعمل لك نور. Mon message c'est que الكراسي ما تدومش والسياسه راهي تدور، كان في بالك ما تدورش. مشنو مش كلامي انتوما اليوم اللي وليتو modernes، حتى كلامنا مش مسموع في la cuisine تاعنا. ماناش يخاونا احنا ولاد المشروع، اما القلب موجوع والصوت ما عادش مسموع. القلب يبكي بالدموع والشعب ماشي ويجوع، وصلنا لطريق مسدود مسكر ما فماش رجوع. Donc يزينا من les mensonges تاع الديمقراطية، شفت السجون عباد كان بالسلفية، بدينا من les masques ومن اللغة الخشبية. سيب السلفيين نحبوا قرارات ثورية. وزير الداخلية تلقى اسمع mon message، لو حطوكم في الحكم بعد عملوا لكم sabotage. ما تفرحش كان اليوم قعدتوا على الكراسي، حطوكم والهدف ضرب الاسلام السياسي. هاك تشوف الاضرابات، تشوف الشعب كيفاش، وانتوما كل ماريونات الكلكم طحتوا في ال piège. نفس التخطيط اللي وصل مرسي في مصر، واللي حطوا sabotage من بعد ما وصلوا للقصر. نزيد نفسر ونفصل ال risque بروحي ونوصل، غدوة راك تتحصل راهو الجبن ما يجيب باش ننصر الاصل. انت توا لازم تنظف البلاد، شد كمان الطيف ورجال الاعمال الفساد. Donc حل عينيك وتبعت البوليس، سيبتوا المجرمين شديتوا جماعة القميص. هيك كان التلحيس قدام بنو المان، شد ازلام النظام سيب عليك اهل القران. هذا message monsieur le président، راك زيت على الكرسي مسكين ماشي résident. انت قلت على ولاد الشعب تاعك جراثيم، واحنا سيدي الرئيس وفكرت باللي انت بدين. لك شماع راك تضحك الكراكوز، كي رجعت تتكلم انت خبي راسك في البرنوس. نعطيك نصيحة صيب عليك من ال politique، واعمل one man show خاطر style تاع comique. Mon message يمشي لل conseil constitutionnel، كلهم des amateurs ماهمش professionnels، اللي اختارهم des mercenaires جايبينها révolutionnaires. راكم رديتوا المجلس التأسيسي كيف البلفيدير، خصوصا merde الكل انتوما والدولة المدنية. نحبوا تستر من القرآن ما نحبوش قوانين وضعية، مش جديد قلناها أيام النار والحديد. احنا الراية تاعنا السوداء مكتوب عليها التوحيد، ما نرضاوش كان بقانون إسلامي 100%، حتى كي نموتوا مستحيل تتبدل la destination. دستوركم مكتوب بالأحبار، دستورنا مكتوب بالدماء، أي دستور غير القرآن نفخوه وشربوا بالماء. كيفكم ما تحرك فيكم المناصب وال pouvoir، الشعب جيعان وانتوما كل شهر 400 دينار. تجريوا على الحداثة تحبوا على l'état civil، ومن غادي اسرائيل قتلت اخواتنا ب les missiles. ما عادش دموع تسيل، العين هاي تبكي دم، اخواتنا في غزه وسوريا كل يوم قاعده تتردم. ما نحبوش يجوبنا الحداثه والديمقراطيه، نحبوا قاعده رجال بعقليه استشهاديه. يزينا من les masques بال costume وال cravate، القران قدامك وانت تتفلسف كيما سقراط. ما تحيرش قدامك سيد القوانين، 60 حسب هو دستور رب العالمين. Mon message يمشي طول الاحزاب اللي بعت البلاد تجري. تجري على المناصب كيف الكلاب، المسيلمة الكذاب اللي تبع فيه اللحاسة اللي تكذب وتنافق براحة على جال بلاصة. كل حكاية تطالب في الحكومة جت ناحية التجمع، قلنا كان يرجع الاقتصادات أو يرجع القمع. كيف باش يتنحى التجمع؟ الكلها ولا تتدمع، الكلها ولا تتبندر وتلحس في الصورة تلمع. في عهد السبسي الدجال الأحزاب اللي كانت في ال pouvoir كلها كانت contre الاضرابات، تحب لا استقرار. كيما همش في الحكومة اليوم مخسر اليسار، يحبوا يرجعوا الاضرابات والبلاد تشعل فيها النار. كان الكذب والمصالح، كان النفاق السياسي، كلها باعت مطالب الثورة وتجري على الكراسي. الكلها مع السبسي اليوم مع نداء تونس، يسيبوا السموم بعد يتخباو كيما المومس. mon message يمشي طول الاتحاد، القطيع الارزاق سراق اللي هلكت البلاد، جوعتوا العباد ضربتوا الاقتصاد فساد. ما تخافش الحساب وجاي باش تجبد الدوسيات. الى شكري بالعيد والى حمى الهمامي، من غير ما تركز في كلامي عقليتي راني اسلامي. طول ندمر اللي قدامي نذبح السيف المسلول، ما تبعش كارل ماركس انا نعتز بالرسول. الى جرح الانتخابات اليسار جماعة الاصفار، حذر روحك تكتب باش تطير جايك الاعصار. احنا الصوت طايرين بالفرق راهو في صعب يبان، فما فرق كي دير الصقور ويدير الذبان. الى الباجي قايد السبسي قولها لك direct، انت وازلام النظام باش تعصبوا كيف les insectes. Impossible يرجع l'RCD لل pouvoir، احزاب فالصو في ساعة تتكسر كالبلاع. الى الساحة الفنية واشباه المثقفين، الى الثوريين اللي قبل شبعوا تلحس للزين. كنتوا فين كي كانت الدولة واقفة عندها force، كل كنتوا تعيطوا بن علي 2014. شكون كان يحل فمو كان يتكلم politique، وين كانت شمس فام وين كانت الموزايك. قل لي وين كانت تونس 7 وهانيبال TV، وين كانت نسمة اللي تجيب لنا animateur visé. كلها كان راسها متخبي في التراب كيما العمل، وكثرة الكلاب اللي تنبحها وباش نلبسها كمامة. برشا بهامة في الدنيا كي نسمع راجل بن سلامة، تكا كي مشى بن علي مساكن قعدوا كي كيتامة. الى السيد قائد الثورة معز بن غربية، فكرت بالنظام نتاعك في الساحة الإعلامية. انتي بشرى بن حميدة شفناك في التلفزيون، ومن بعد l'émission خرجت تكره ب l'occasion. هذه رسالة قولها بلا مجاملة، بدون استثناء نبعثها للجمعية كاملة. ريحتكم طلعت عندكم إعلام تاع مجاري، فما جربوع مات من ريحة لطفي العماري. هذه رسالة إلى المسلمة الحائرة، ليك البقر اللي في أرض الله سائرة. لغزت الحشيش وسارح في يده الزلاط، في زريبة الحصون يا جاتك فتوة إباحة اللواط. هذه رسالة جمعية بنفسجية للنساء الديمقراطيات بلا ديمقراطية. كي نحكي عليكم ماذا بيا ما نبقاش، كلمتين وقصوا في ساعة ما نجبد الساعة. الكلاش يكوش والكارتوش مازال خارج، يطير على أغيتريس مريضة لازمها تتعالج. خامج الفن بنتن الكل تعب، نهبط لك كلاش في ديميزيور تذبح باش تتربى. كيف l'animateur كيما les pseudo-artistes، ما تشوفليش rappeur في المايك تشوف les terroristes. مش كيف دمي موف نخاف من الكلاشينكوف، دمي مر يحرق بالنار يشوي كيما المولوتوف. انت الفن تاعك دعارة انا الفن تاعي رصاص، 400 balles par seconde parole تيري في الراس. ما تفهمني خاطر ما قريناش في la même classe، انت جدك نيش انا جدي سعد بن الوقاص. انا الرابي ونحلم نبني دولة الخلافة، وانت تركز في ال télé باش تحكي عليك الصحافة. انا كلاساوني dangereux كيف l'AK-47، وانت كلاساوك تتمسح بال papier toilette. فم مركبة كي البوزل كلك artificiel، راك طحت en panne ما عادش opérationnel. بلاصتك في سوق الخردة تتباع مع l'occasion، القطايع نتاعك شنوا.